حبايب قلبي اللي بحبهم بموت فيهم، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير، كل سنه وانتم طيبين. النهارده يوم عرفه، بعد الفطار وبعد العشاء. عاملين ايه؟ وحشتوني، بحبكم قوي. دلوقتي انا بقى حبيت ان انا اخش لكم كده بايه، اخش لكم بالركنه. الركنه دي ايه؟ سلومه. ايه يا قلبي ماما، انت يا قلبي انا، يا قلبي انا، والله يا قلبي. عايزني اشيله، عمال يرفص عايزني اشيله. البت حور يعني مش عارفه اعمل معاها ايه، والله يا جماعه عماله تضربه ضرب يعني البت معذباه، ما والله بتعذبه. انا سبته بس ودخلت جوه المطبخ احط لهم ياكلوا، لان هما ما كانوا نايمين وانا بفطر، واحنا بنفطر كانوا نايمين، فحطيت لهم ياكلوا. عايزه اقول لكم اللي احنا بقى عشان انا مصورتش الفطار. عملت الكفته اللي انتوا هتشوفوها معانا في الفيديو دوت، عملت كفته، كفته بالصلصه، وعملت رز بشعريه وفطرنا. يعني كانت طعمها حلو قوي الصراحه. فعشان انا كنت عامله حساب ان انا هصور، بس للاسف مصورتش يعني. هاني جاله شغلانه كده نزل يعملها، فقال لي يا بنتي احنا اولى بالجنيين وكده والعيد خلاص على الابواب، وعشان يبقى معانا قرشين يعني في العيد وكده. قلت له يا عم ربنا يسهلها لك وروح، ربنا يسهلها. فقلت خلاص مش مشكله، ايه اللي انا اصور المره دي؟ ايه يا عايزه ايه؟ ايه يا حور؟ استنى، في حور، في حور. حور جايالي في حاجه في اسنانها. افتحي بقك، افتحي بقك كده، شاطره. خليني بقى اتكلم مع خالاتك بقى. بص بقى يا اخواتي، فقلت له الله يسهل لك ويرزقك وايه وروح. دلوقتي بقى انا ايه، حبيت ان انا اغسلها غسله كويسه كده، غسله متينه كده محترمه. بعد ما غسلتها لقيت ان لسه فيها طين. الطينه اللي كانت فيها دي مش عارفه اطلعها ازاي. قلت يا رب مش هينفع ان انا ادلق ميه واغسلها وكده، بعمل ايه؟ رحت عامله ايه بقى، رحت اللهم صل على جمال النبي، رحت جايبه فوطه نضيفه من الدولاب وقعدت امسح امسح امسح. طلعت الوسخه كلها، والله العظيم بقت قشطه فله شمعه منوره. العشاء هي بيصلوها. يا رب تقبل منكم منا، يا رب صالح الاعمال، يا رب تقبل منكم منا، يا رب الصيام، يا رب يحقق لنا امانينا، يا رب يا رب يحقق لنا كل اللي احنا بنتمناه. اذا كان هو خير، لو هو شر، لو بنتمنى، لو حد بيتمنى شر لحد، ربنا ما يتقبلش منه يا رب. يا رب يتقبل مننا يا رب كل اللي احنا بنتمناه يا رب العالمين. ايه يا حوح؟ يا حوح سيبينها اكمل الدعوه يا حوح. كل يوم. عايزه اقول لكم بقى ان انا اول ما صحيت بقى شغلت التكبيرات بقى على الشاشه، ودخلت بقى المطبخ عملت الاكل. دوبك ما خدتش ربع ساعه والله العظيم في تحضير الكفته، لان هي طبعا ايه، جاهزه، ف يعني متحمره ان هي تتحط في الصلصه على طول. فيا دوبك حطيتها في الصلصه وعملت شويه الرز، ما خدتش يا دوبك ربع ساعه، ما كملتش ربع ساعه. بس على فكره الحركه ان هو انت تغسلي الركنه دي بتبقى حلوه قوي، بتنضف صدقوا. انا اتبسطت قوي من الركنه، حسيت ان هي نورت، حسيت ان هي نطفت كده وشكلها حلو اكني لسه جايباها. والله يعني ده كله ايه، حبه اريال، بس حبه اريال مع شويه ميه. لما لقيت بقى ان الوساخه مش عايزه تطلع زي ما قلت لكم، جبت فوطه من الدولاب وقعدت امسح بقى كده، لقيتها ايه، بتطلع معايا. حتى هوريها لكم، ما اعرفش وريتها لكم ولا لا، لقيتها بتطلع معايا الوساخه كده في قلب الفوطه تطلع معايا. فيا دوبك خلصت. هنا هو هوريكم، هو تقريبا هوريكم في الحته دي. بقول لكم بصوا الوسخه، بس انا عشان مسرعه فهيبقى ايه، ما خدتوش بالكم يعني. طبعا حور بقى لازم في اي حاجه تيجي تبوظ لي الدنيا بتروح جايه حاطه رجليها. طبعا بقى انا غطيتها كده، مش هحط لها حاجات العيد دلوقتي، فرش العيد. انا غطيتها عشان خاطر ما تتوسخش، وسبتها بقى ايه لحد ما نيجي نفرش. دلوقتي بقى احنا حابين نصبع معاكم الكفته. بحب قوي لحظه الكفته دي، والله العظيم بحب قوي لحظه الكفته، وان انتوا تبقوا متلميين مع بعض، العيله كلها تبقى متلميه وكلهم بيبقوا بيعملوا كفته، وقاعدين كلنا بنعمل الكفته، تبقى حاجه جميله قوي على فكره، والله العظيم حاجه جميله، بحس بحاجه جميله كده فيها. فدلوقتي حور كانت عايزه تعمل زينا، قعدنا نضحك عليها. قعدنا نضحك على حوحو. بص عايزه تمسك، قاعده تعمل زينا، وهي ايه متضايقه ان هو بيلزق في ايديها، بتقولي ماما بيلزق يعني. بصوا يا جدعان، انا قلت بقى ايه،
اعمل الصوت اساس المروحه يبقى يبقى عالي. مش عارفين نقعد من غير مروحه، صعبه قوي ودوشه الشارع وكده. فعشان كده بقى ايه، الغي الصوت وابقى اتكلم معاك. هاني راح النهارده عمل لنا بقى الكفته دي اهي، ما شاء الله على دي يا جماعه، لحمه جمل. ايه يا عايزه حته اعملها كده. عايزه اقول لكم ان النهارده الجو نار، واحد مش طايق نفسه في البيت. سيرين بيلف يا احمد هيقع. بتسيبه ازاي؟ عايزاك بس تقوم تعدله، بتطفي ايدك كده وقوم اعدله. انت عملتي ايه؟ زي ما انتم ما سمعتوا كده، حبيت اسمعكم حته ان المروحه كانت عامله صوت جامد قوي، والعيال كانت دوشه جامده، وما كنتش ايه ما كنتش هتسمعوا حاجه غير دوشه. فقلت الاحسن ان انا ايه، ان انا يعني اقفل الصوت. طبعا الهزه دي يا جماعه، انا اسفه على الهزه دي والله، المروحه عاليه قوي، فكانت بتهز التليفون بالحامل. الحامل كان بيرقص. التليفون كان بيرقص. هنا بقى كنت ايه، مش عارفه والله كنت بقول لكم ايه. كنت بقول لكم ان الصباع كده بيبقى حلو يعني، على ما اعتقد كده. فال المهم ما علينا يا جدعان، ما علينا. البت حور مصدقت اول ما احمد مقام، راحت قاعده مكانه على طول، خلتني موت على نفسي من الضحك. جريت قعدت مكانه عشان ما يقعدش هو. لان هي كانت قاعده تقعد في المكان ده من الاول، وما كانتش ايه، احمد ما كانش راضي. اول ما احمد مقام، انتوا تقريبا خدتوا بالكم، راحت هي قاعده هي مكانه. بنت مشكله ما شاء الله عليها. فطبعا موضوع صباعي ده هتعرفوه، بس ولا موضوع صباعي ده هتعرفوه اخر الفيديو. بص سليم لازم يجي ايه، لازم يجي اخر الفيديو كده ويبوظولي. موضوع صباعي هتعرفوه اخر الفيديو، واللي حصل وليه ما عملتش روتين كامل هتعرفوه برضو اخر الفيديو. يعني ليه ما عملتش روتين ووقفته هتعرفوه، وصباعي هتعرفوه، وانا ليه بقيت الكلام. وانا ليه بقيت الكلام. العيال اقسم بالله مخلياني مش مركزه. ادعوا لي حبايب قلبي، ادعوا لي ان الواحد والله العظيم يعني الحمد لله ربنا ما بيعملش حاجه وحشه. على موضوع صباعي ده ربنا ما بيعملش حاجه وحشه، الحمد لله، هو نصيب الحمد لله، وانا قدها ان شاء الله. وهقعد مش هسيب نفسي برضو، واعمل كل حاجه وهتعرفوا كل حاجه بالاسباب يعني، وايه اللي حصل وكده. بس لما تكملوا معانا الفيديو دلوقتي بقى ايه. يعني كنت هنا زي ما بقول لكم ان الاولاد، بس يا سليم خلاص، الاولاد حلو ووحش في نفس الوقت. حلو ووحش ليه؟ يعني حلو هم قاعدين حواليكي وبيعملوا معاكي وكده، واللمه يعني والكلام ده. وحش بقى في ايه؟ وحش ان العيل اللي مثلا ممكن يوقع حاجه، يبوظولك نص الاكل، يوقعهولك كده. يعني على غسل ايديهم يا جماعه، احنا غاسلين ايدينا كويس جدا، وقبل ما نقعد غسله ايد حور وغسله ايد احمد بالصابونه، وانا كمان غاسله ايديا. فالحاجات اللي زي كده متقلقوش، احنا عارفين يعني. بس بقول لكم بصوا بقى، انا كده ايه، خلصت اول صينيه، دخلت بقى في تاني صينيه. الصينيه دي بقى حته مكسوره منها، بس يعني ما عملتش في الحته المكسوره، يعني عملت في الحته السليمه. وفور بقى قاعده، بص فور قاعده عماله بقى تعجن وتلت. اي يخرب عليك يا حبيبي. قعدت ده والله ضحكتني والله، قاعده تعمل زينا وخلاص. وسليم كان قاعد على السرير بقى، كنت خايفه عليه يقع من على السرير. كنت كل شويه اقول لاحمد اجري يا احمد الحق سليم هيقع، لان هو بيلف. فجه يلف، حسيت ان هو ايه، كان هيقع من على السرير. قلت له الحق يا احمد، احمد قام طاق. الحته اللي انت شفتوها دي لما احمد قايم قال اروح اغسل ايدي واجي بسرعه، راح غسل ايده وجي ايه، جه عدل وكده. دلوقتي خلاص احنا بننام في تاني صينيه. فعايزه اقول لكم ان ما شاء الله اللحمه دي حلوه، اللحمه الجملي دي حلوه على فكره يا جماعه، بالذات بقى لو من الرقبه. لو تقولوا له هات من الرقبه بتبقى حلوه قوي. بس ما شاء الله والله الواد احمد انجز معايا كتير قوي والله العظيم، وعمل معايا حاجات كتير، وعمل معايا السجاده بتاعت الصاله غسلتها، فهو شطف معايا وغسل معايا وشالها معايا ونشرها معايا، الله يبارك له والله الواد احمد ابني ده. عمل معايا حاجات كتير، لان انا كنتش عارفه اعمل حاجه من صباعي، فبقى يساعدني. خدي يا خروج كلي من المعلقه، خلاص براحتك. طول بتاكل كفته ورز، فايه حبه الكفته والرز. واحمد انا مش عايز رز يا ماما، حطي لي كفته بس. حطيت له كفته بس، وقاعد بياكل بره.
وحور بتاكل الكفته والرز. هنا بقى ايه خلاص، قربت اخلص. عملت ايه؟ احمد قال لي انا عايز كور، قلت له كور ايه ولعب عيال ايه؟ قال لي انا عايز كور، وقعد ايه يقول لي يا ماما اعملي كور نفسي فيها. عملت له شويه كور كده، يجي 15 20 كوره كده. وانا عملت ايه بقى اللي هو الصوابع، لان انا بحب الصوابع زي ما انتم شايفين كده. خلصت رحت ايه، لازم تقليها على طول، ما تقعدهاش كتير بعد ما تخلصي. اللهم صل على جمال النبي عليه الصلاه والسلام، علشان هتنشف منك وهتشقق. لو نشفت منك هتشقق. يا اما لو مش هتعمليها دلوقتي غطيها بقماشه تكون طريه كده وبيضه، يعني بغطيها بقماشه لو مش هتعمليها دلوقتي. يعني لو صبعتيها ومش هتقليها دلوقتي غطيها بقماشه، ما تسيبهاش عريانه علشان ما تنشفش منك. لان انا على ما خلصت الدورين الاخرانيين كان اول صينيه اللي انا بعمل فيها دي حتى باين عليها اهي كانت ناشفه، نشفت مني. فقلت الحمد لله اللي هي ايه ما لحقتش يعني تنشف خالص وتقشف وكده. ايه يا حب، ماشي خلاص يا سلمتي. فهنا ايه خلاص ما شاء الله عملتهم على فكره ما خدوش وقت. انا مخلصه اخر دور والاذان الفجر بيدن، يا دوبك شربنا ميه وصمنا وقلنا الحمد لله على كده. بص بقى، انتوا مش كنتوا شايفين الطبق مليان؟ الطبق فاضي ليه؟ الطبق ما شاء الله اول ما قفلت معاكم الكاميرا احمد وحور رايحين جايين رايحين جايين. حور عايزه شويه جايه تديني الطبق، عايزه شويه تمشي ما شاء الله تخلصي تيجي تديني الطبق عايزه شويه. واحمد ياكل مع حور يقول لي ماما زودي عشان انا باكل مع حور. ما شاء الله. لما عايزه اقول لكم ان انا نص الكفته دي اتاكلت كده حاف كده تسليه، وانا برضو رايحه جايه اخد واحده، لان احنا بنحب كده او بنحب نتسلى في الكفته قوي وهي متحمره. وهاني برضو بيحبها كده قوي، بيحبها متحمره قوي برضو هي. عملت بقى اللي هي ايه، عملت دي قلت ايه خليها دور واحد، يعني اللي هي الكفته اللي هي ايه الكور خليها دور واحد. قلت لكم بقى ما كانش فيه غير صينيه واحده وقفلت معاكم. وهنا بقى بعد ما خلصت بقول لكم بصوا بقى هي بعد ما خلصت الحبه اللي في الطبق دول بقى اللي انا عملتهم النهارده. والشويه اللي في الكيس دولت عينتهم في الفريزر، قلت نعملهم كده في ايام العيد. دخلنا بقى ايه على التقيل، خش على التقيل. خش على التقيل. معلش يا جماعه ان الفيديو طويل النهارده، حقكم عليا والله طويل، لان انا اتكلمت معاكم كتير قوي في حاجات مهمه وقلت لكم ايه اللي حصل لصباعي وحكيت لكم حاجات كتير. فهو ايه علشان كده طول مني، فحقكم عليا. بس بالله عليكم اتفرجوا عليه كله، ان الفيديو كله مهم، الفيديو كله مهم ولازم تشوفوه. وهنا ايه بقى قلت امسح بقى ايه، قلت امسح الحيطان. كان عندي فوط عيناها في النيش، فوط نضيفه، اللي هي فوط مطبخ. كنت جايبه كيس وهي حور، جبت كيس وايه وعينته. فطلعته بقى ايه، طلعت واحده انا واحمد كل واحد واحده، حطيت عليها شويه اريال وشويه ميه وقعدت امسح بقى كده، خليتها ايه لمعت بقت عسل كل شمعه منوره. سامعين التكبيرات يا جماعه؟ بصوا انا مش هتكلم شويه واسمعكم التكبيرات. هو يا حرم اسمعهم التكبيرات. سامعين التكبيرات يا اولاد؟ تكبيرات في الجامع. الله اكبر ولله الحمد. الله اكبر لا اله الا الله. الله اكبر. سمعتوا التكبيرات؟ ده الجامع بقى يا جماعه عندنا ما شاء الله، اللهم بارك. كل سنه وانتم طيبين يا ولاد، انا فرحانه والله قوي. عايزه اقول لكم ان انا هخلص الفيديو ده وهنلبس ورايحين امبابه علشان هجيب ليا حاجه البسها في العيد. عشان البتاع الدريل اللي انا كنت جايباه في الدرس اللي انا كنت جايباه في العيد اللي فات اتهلك مني الصراحه. لا لبسته كتير قوي قوي قوي، كنت كل شويه بلبسه. فهجيب واحد بقى زيه كده بس لون تاني وهلبسه ان شاء الله ايه في العيد. هلبسه بكره يعني وانا نازله كده عند اخوات هاني، وانا نازله عند امي، لان احنا اول يوم ده طبعا زي ما انتم عارفين بقى اخواتي بيجولي وانا بروح لاخوات هاني. وتاني يوم بنروح لفرياله. فما بنبقاش ايه يعني ما بنروحش في حته، يعني ما بنخرجش مثلا نتفسح وكده. احنا مش بتوع فسح يا جماعه. احنا بتوع قاعده في البيت.
السجاده ايه بعد ما انا فرشت حطيتها انا واحمد، بس نسيت اصورها لكم والله واحنا بننشرها. وهنا بقى ايه حبايب قلبي دلوقتي بقى ايه، خلاص بقى للاسف مش قادره اكمل الروتين معاكم. الاول انتوا وحشتوني، بحبكم قوي، كل سنه وانتم طيبين. النهارده الوقفه، والنهارده صيام بقى، والواحد بص حرام بقى، الحراره 45 ودنيا بقى مش قادره اقول لكم. ربنا يا رب يجعله في ميزان حسناتنا يا رب جميعا. فدلوقتي فاطمه تبليم مش هتقدر تكملي الروتين، عشان ده اللي مش عارفه اعمل فيه ايه. هو يا جماعه اللي حصل اللي انا كان عندي شويه مواعين وكوبايات وازايد ازاز، يعني اللي هي الميه اللي احنا بنشرب منها. فانا جيت اغسل الازازه، مش عارفه سبحان الله الازازه وقعت مني، نزلت على الطبق في قلب الحوض. ازيك يا الله لا يسلمك. اقول لهم ازيكم عاملين حاجه، وحشتونا، كل سنه وانتم طيبين. كل سنة وانتم طيبين، بصلي على النبي عليه الصلاه والسلام. واللي بيسال يا جماعه على شعر احمد، الحمد لله احمد حلق اهو، وريم الجناب يا ولد، وريم الجناب كده حلق. بس ده بقى اللي هو الشباب اللي طالعين لنا فيه اليومين دولت، اللي هو الشعر المفلفل والكلام ده، بيحطوا له الكريم بتاعه وبيسرحوا، بيبقى مفلفل كده وطري، بيبقى حلو. شعر وصل لغاية مناخيري. شعر وصل لغايه مناخيره. ماما ما رضيش يحلقوا، وعايز الحلاقه دي زي ولاد خالته وكده، كل يا ماما انا العشاق كلها عامله كده. قلت له ماشي يعني، بس حلو يعني، انا بظبطه له بالكريمات وكده بخليه له حلو. اكمل لكم بقى موضوع صباعي. وانا بغسل الازازه وقعت، انا بلحق الازازه قبل ما تتكسر، اتلاقيها اتكسرت، رحت انا وانا بلحقها، يعني انا اللي دخلت ايدي فيها، هي ما وقعتش عليا، انا اللي دخلت ايدي فيها عشان امسكها. يعني هي جايه تقع كده، راحت واقعه مكسوره، اول ما نزلت راحت اتكسرت على طول، مع انها وقعت كتير قوي. الازازه ديت، الازاز دي وقعت مني كتير قوي في الحوض، اول مره تتكسر. تقولوا يمكن عشان النصيب، مش عارفه. راحت اول ما وقعت، راحت انا بلحقها، بحط ايدي كده وبمسكها بسرعه قبل ما تتكسر. راحت وانا بحط ايدي دي، رحت حاطه ايدي في قلب الازازه وهي مكسوره، راحت واخده صباعي معاها. فالعقله اللي هنا، اللي هنا العقله دي، اوعى يا احمد عشان انت مضلم اهو، اقعد تيجي هنا. بس العقلة ديت عملت مربع. تعالى هنا، عملت مربع كده. ماشي احسن. العقله دي اللي هي هنا دي، من اول العقله من هنا كده الحته دي، عملت تقويره اكنك ماسكه مقوره وراه تقريبا. انا شفت اخر الصباع والله العظيم، شفت لحد العظمه، اللحم كله متاكل، حته اللحمه طالعه بالجلده، واقفه على حته جلده صغيره مدلدله كده، والدم بقى اجرك الله بقى على الدم انا ما حسيتش باي حاجه، انا حسيت بس بشكه صغيره، بس ما حسيتش بحاجه، ما حسيتش بالتاثير الا بعدين بقى اما قعدت شويه وكده، والدم نزل كتير قوي. وساعتها هاني كان تحت، كلمته قلت له هات لي شاش من الصيدليه وقطن وكده وبلاستر، وعملها لي. فكل ما تلمس الميه دخلت بقى عشان اكمل المواعين وكده، لقيتها اللي انا مش عارفه اتعامل مع المواعين، مش عارفه اعمل حاجه. بتلمس الميه بتنفش وتفك اللحم، يفك من بعضه وتطرى وكده. فنرجع نرشها تاني ونظبطها وطهرها، ارجع اخش المطبخ نفس النظام. قالوا لا ما ينفعش، عايزه حاجه تحميها. والله حطيت لها حاجات كتير، ان هي كيس وحاجات مش عارفه مش نافع برضه، بخش لها برضه ميه. فكلمت ابن عمتي صيدلي، صورتها له وبعتها له، قال لي دي محتاجه غرزتين على الاقل يا فاطمه، لازم تروحي تخيطيها، مش هينفع انت تسيبيها. قلت له لا ده يوم عيد، بكره العيد مش هينفع. والكلام ده يا جماعه امبارح قبل الوقفه بيوم، احنا النهارده الوقفه، كل سنه وانتم طيبين. قلت له لا ده بكره الوقفه، خلاص هو يوم واحد ومش هينفع ان انا اخيط، لو خيطتها مش هعرف احرك صباعي، وابقى عامله كده اهو مش هعرف احرك صباعي. قال لي خلاص، يعني الحل ليها بقى ان انت تطهريها على طول وتغيري الفرشه. نغير الفرشه بتاعتها والتنجيده دي على طول. نغير التنجيد ده على طول كده، ننجد كل يعني يوم يوم لا ننجد يعني. حبيت ان انا اسيبها كده من غير ما احط عليها شاش ولا اي حاجه. لقيتها ان اللحم اب من السخونيه والحر، بس هي عشان بتوجعني. اللحم اب بيطلع كده، طلع بره الجلد، والجلد طلع منه كده والله، وتشوفوه. انا لو اوريكم صوره من اللي هي مصوراها لي صباعي يغمى عليكم، فبلاش. هي صوره على التليفون صعبه قوي، لا بلاش، مش هنزلها لكم. فعلشان كده ابن عمتي قال لي استحاله الميه توصل له، قال لي ما تخليش الميه توصل له خالص. قلت له يا نهار ابيض، قعدت والله العظيم كنت هعيط.
يا رب ده فاضل خلاص، هو يوم واحد خلاص والعيد يجي ازاي؟ ولسه ما عملش اي حاجه في الشقه، انتوا عارفين لسه ما عملش اي حاجه في الشقه اصلا النهارده العيد. لسه. بكره ان شاء الله صبح العيد، النهارده الوقفه. فاعمل ايه؟ ما عملتش اي حاجه ولا عملت اي حاجه في حياتي. طب يا ربي، لا قلت لا مش هينفع بقى. فقلت ايه لازم ان انا ابقى عاملاه كده، هو عاملاه كده وايه، واخش يعني اغسل ايد بايه. صراحه غسلت السجاده، انا وريتها على المنشر، غسلتها. فاحمد غسل معايا وبقى يشطف معايا يعني ايه، هو بل مني وغيرته، وبعد ما خلاص السجاده غيرته تاني. يعني كل ما بعمل حاجه هو بيتبل بروح مغيراه، بس بيرجع بعد ما يكون نشف طبعا خلاص قرب يخف، بيرجع ايه يطرى تاني واكنك ما عملتيش حاجه. فالمشكله بقى ان اللحم قابب لبره الصباع، اللحم طالع بره الصباع حته قد كده. انا مش عارفه، بقول طب دي هتفضل على كده؟ طب هو هيفضل على كده؟ هبقى عندي قعبيبه هنا كده؟ مش عارفه. فادعوا لي ربنا يسترها. المفروض كنت خايفه ساعتها عشان انا خفت، فقلت لا مش هينفع، مش خاطر العيال برضو كده، وهي هنعمل ايه. فطبعا مش هينفع ان انا اكمل روتين. وكمان ايه يعني بعد ما طبيعي اتعور عرفنا ان الغساله باظت. شفت كله جه مع بعضه ازاي، الغساله باظت. وهاني قاعد يلف، محدش يرضى يجي معاه، كان الهدوم كلها وسخه، محدش يرضى يجي معاه. وراح كلم واحد كده قال له يعمل ايه ويعمل ايه يعني، ويجرب يشوف ايه البايظ. طلع المروحه اللي بايظه، راح الحمد لله غيرناها، يا مبلغ كويس يعني الحمد لله. ولو جايين يوم الوقفه زي العيد برضو الكبير اللي فات، برضو الغساله باظت فيه، برضو كان يوم الوقفه برضو. مش عارفه ليه سبحان الله ميعاد جميل. مش عارفه ليه الغساله بتبص في الميعاد ده. انا علينا عملناها الحمد لله. وطبعا شفتوا الفيديو الروتين اللي فات، سليم وهو كان نايم في الارض، وبصراحه دي حاجه ما كنتش مرتاحه في الوضع ده، ان هو يبقى نايم في الارض وكده. ناس كتير طبعا تقول طب هي ليه بتسيبه في الارض والكلام ده. لو على الكنب، لو لف كده ولا لف كده طبعا مش هينفع مخدات والكلام ده، لان الكنب مش عريض ان انا احط جنبه مخده، او حتى لو حطيت جنبه مخده هيزقها كده هتقع، فهيروح ايه، هيروح مقلوبه، هيروح واقع، لان هو وقع من على الكنبه دي كتير قوي. فانا مش عايزه اللي هو يقع كل شويه عشان دماغه وكده. فهو وجوه على السرير الدنيا بتبقى سخنه، بتبقى حر جدا جدا جدا، والملايه والسرير بيبقى مولع، والحيطان بتبقى مولعه، فبيبهونش علينا اسيبه جوه في الولع. بقول حرام خليه جنبنا تحت المروحه، هو جوه في المروحه، بس جوه تبقى الدنيا سخنه عن هنا، النقطه اللي بره تبقى مولعه عن الصاله. فايه سبته بقى يعني ايه بخليه جنبنا. فبقول الحل ايه، ان هو بيبقى في الارض، بس بناخد بالنا يعني احنا معديين وكده في حاجه جنبه والكلام ده بناخد بالنا عليه. فهو دلوقتي عماله افكر يا رب اعمل ايه. انا الصراحه هو ما كانش عنده هدوم صيفي خالص خالص خالص، بمعنى خالص دي خالص، ولا فانلة ولا شورت ولا بنطلون ولا تيشيرت ولا اي حاجه صيفي خالص خالص خالص. كل اللي عنده شتوي، غير بس البدله بتاعت العيد الصيفي بس. رحت الحمد لله ربنا سهلها لي يعني ورزقني. رحت شارع المسبك عندنا، خدت هاني معايا، رحت شارع المسبك جبت له حوالي 4 أو 5 سرنجات كده يعيب بيهم، يعني سرنجات كده صيفي حلوه. جبت له 3 سلوبيتات. فللاسف انا مش عارفه اوريهم لكم لان الغساله بايظه بقالها يومين، وهو عشان ما عندوش هدوم صيفي فكان بيلبس فيهم فتوسخوا. فلسه ما غسلتيش على ايدك. انا من اول امبارح وانا صباعي كده مش عارفه اعمل اي حاجه، حتى مش عارفه اغسل وشي، مش عارفه اسرح، مش عارفه اعمل اي حاجه والله. فادعوا لي يا جماعه، من بجد الواحد بيقاس والله اليومين دول، مش عارفه يعني سبحان الله جاي على اخر يومين ويحصل كده، بس نرجع نقول الحمد لله. فجبت له وجبت الحور 3 جلاليب برضه لبستهم برضه عشان ما كانتش الصراحه عندها هدوم صيفي قوي يعني. واحنا مقسوم على بطيخ بتاعت البطيخ هتشوفوها ان شاء الله في فيديو الفطار، هتشوفوها النهارده الفطار هنفطر معاكم النهارده اكله جامده واصورها لكم وهنزلها لكم ان شاء الله. ففي الحور جبت لها 3 جلاليب برضه، جلاليب بيتي كده طبعا بيهم رايحين كده وقصيرين كده، اللي هم الفسكوت اللي بيمطوا الطرايه دول. وجبت لحمه ترنجين اللي هو يعني ترنجين سعودي، ورسمه سعودي ومش سعودي كده جميله قوي، هوريها لكم برده هو لابسها، لان برده ايه هو بتاع احمد ولابس واحد، وفي واحد ايه لسه هيلبسه ان شاء الله النهارده بالليل او بكره، او احنا رايحين عند فرياله ممكن البسوه. فهو ايه، وانا جبت لي جلابيتين شقه كده
لسه بقى ما جبتش الاسدال، ان شاء الله اجيبه النهارده. والطقم بتاع العيد اللي انا هغير فيه ان شاء الله في العيد اجيبه برده النهارده، يعني رايحه النهارده بالليل بعد الفطار امبابه واجيب ان شاء الله الحاجات دي. فده كله ان شاء الله. والحاجات اللي انتوا ما شفتوهاش هتشوفوها ان شاء الله، هتشوفوها في الفيديوهات الجايه ان شاء الله. كل اللي انتوا ما شفتوش هتبقى اشوفوا في الفيديوهات الجايه. فليه فاطمه مش هتكملي الروتين؟ انا مش هكمل الروتين لان انا مش هينفع احط صباعي في الميه، يعني قالوا لي مش هينفع تحط صباعك في الميه خالص، ما ينفعش يلمس الميه، لازم ينشف. كل ما يلمس الميه هيفتح تاني. فهاني الله يبارك له، الله يبارك له، الله يستره، الله يستره ويبارك له. هو اللي هيكمل الشقه بدالي. المواعين كانت قد كده في الحوض من امبارح المواعين، وانا بصباعي ده مش عارفه اعمل حاجه. وعايزه اقول لكم ان هاني عمل لنا باب خشب، باب سلك كده بره، عملوه لنا هوريه لكم دلوقتي واختم بيه الفيديو ان شاء الله. فالله يبارك له، عمل لي المواعين كلها وخلى المطبخ زي الفل. الله يبارك له، عمل لي من تحت الغساله، جر الغساله وعمل من تحتيها. الله يبارك له. وعمل لي الثلاجه وعمل لي المطبخ ولسه بقى ايه هيمسح معايا ويفرش معايا، هيساعدني يعني. فمش هينفع ان انا اصور لان يا جماعه الجو اقسم بالله نار نار فوق النار، بجد صعب قوي، مش مستحملين الهدمه اللي احنا لابسينها. فهو مش هينفع يعني ايه، احنا مش هنعرف ان احنا نصور، يعني اكترية الحاجات هو اللي هيعملها. فهو مش حابب ان هو يطلع على الكاميرا وهو بيعمل حاجه يعني. فانا مش هقول له لا يعني، كتر خيره الصراحه يعني. فعشان كده بقى روتين لحد هنا وخلص. ممكن وانا اشوف بس عشان يلحق ينزل بس النهارده، لان انا لو استنيت لما اعمل البوتاجاز مش هيلحق ينزل. هوريكم برده البوتاجاز برده في الروتينات الجايه، برده الحاجات الجايه هوريكم برده البوتاجاز بقى عامل ازاي، لان انا جبت سترس هنضف بيه البوتاجاز. بس طبعا مش انا برده اللي هنضفه، الله يبارك له اللي يعمله. دلوقتي هو بيبيض لنا الباب، بيعمل لنا الباب بياض. هوريه لكم برده، هختم بيه الفيديو. هتقولي لي يا فاطمه طب انت موضوع سليم عشان خاطر يعني عيني ارحمه من نومه الارض. انا كنت بفرش له حته وكل حاجه في الارض، بس لا برده انا كنت متضايقه اللي هو نايم في الارض. وانا بجيب له الهدوم عند راجل عند محل الاطفال، شفت السرير ده عجبني قوي قوي ولقيت سعره كويس جدا، حلفت ان انا اجيبه له. قلت والله ما اخسر فيه، والله ما اخسر فيه، قلت مش هتخسر فيه حاجه واجيبه له زي ما انتم شايفين كده. عايزه اقول لكم ان هو بقاله عندنا يجي 4-5 ايام، وقعد عليه كذا مره، نام عليه كذا مره، بس مش هو بقى يا عيني، ده حور اللي نامت عليه كذا مره. دي المخده بتاعتي. بصوا هو سرير قطن في قطن كده وطري اهو، انا مش شايفين حاجه. هو سرير يا جماعه ومنه ناموسيه، عجبني قوي عشان برضو الدبان بيضايق سليم. عارفين بقى الشخليله دي في 2 تاني هنا، بس حور الله يبارك لها قطعتهم فعايزين يتلزقوا تاني، فانا لسه هلزقهم. يعني هو اليوم اللي جه فيه ده ضد الدبان، اليوم اللي جه فيه حور قطعته على طول، قطعت العلقتين اللي هنا. واللي مخده صغيره، بصوا بقى المخده ده بقى ايه، ده بيرجع كده. لو مش عارفه تحطي الناموسيه بترجعها، احنا مش شايفين حاجه. لو مش عارفه تحطي الناموسيه بترجعها لورا كده، وبيبقى سرير عادي، وبيبقى ايه اللي المخده الزغنطوطه دي، مش عارفه المالها كبيره قوي كده ليه. زغنطوطه قوي. فهو عاجبنا عشان طري وما يحرروش وما فيهوش حاجه اللي هو ايه تحرر، لا ده كله قطن والقماشه الحلوه اللي هو الواحد يبقى مستريح فيها. عجبني قوي وجبته، وعلى فكره سعره رخيص جدا، ب 250 لا ب 270 جنيه، كان مصمم على 280. انا نزلت 10 جنيه، يعني حاجه تافهه يعني، بس هو حلو عجبني قوي. مش عارفه انيمه عليه، عايزه اقول لكم مش عارفه انيمه عليه خالص. كل ما افرشه في الارض حور تصمم ان هي اللي تقعد فيه، مش راضيه تخلي سليم خالص يقعد فيه خالص، رافضه ان سليم يقعد فيه. وكل ما احطه حور تمسكه لحد ما قطعت تتحط العلقتين اللي قلت لكم عليهم دول. مصممه ان هي اللي تقعد فيه وتقفل الناموسيه عليها وتقعد مع العروسه بتاعتها والتليفون، تحط التليفون وتنام على المخده وتلعب بالعروسه، والعروسه جنبها نايمها جنبها وتتفرج بقى على التليفون. شفتوا النار اللي انا فيه. سليم يلمسه بس على اللي هي تعمله، بس المشكله اللي هي تقعد تشد فيه وكده، هي ما تعرفش حاجه عيله، فحسيت ان هي هتبوظه، وانا لسه جايباه ما فيش يومين. هتقولي مش خساره في حقوق، طبعا مش خساره في حقوق، بس يعني انا مصدقه اللي انا جبته، يعني مش عارفه اجيبه تاني يعني، فاهمين؟ فاللي انا اجيب 2 ما برضو كتير يا جماعه، ليه اجيب 2 يعني 2 ويتهربدوا ويترموا، يعني خساره برضو، شايفاها ان هي ملهاش لازمه ان انا اجيب 2. عينته من حور، قلت خلاص طول ما انا هنا كده ايه شويه يعني انيمه عليه شويه عينه. هينفعني برضو لما ابقى عند امي بنيمه برضو في الارض، لا هنيمه على السرير دوت.
عند فريالة عند حد يبقى معايا السرير ده، لانه عامل زي الشنطه كده بتاخد في شنطه. فده بقى ايه كان الحاجات التانية للاسف مش قادره اوريها لكم. وجبت لهاني تيشرتين صيفي. فده كله ان شاء الله تشوفوه في العيد واحنا لابسين بكره ان شاء الله. ولعت على الترمس دلوقتي وخلاص كده مفيش غير ان احنا هنمسح ونفرش بس. فالحمد لله على كل شيء، نحمد ربنا. ويقولوا لي بقى ايه رايكم في الفيديو، حطوا لايكات كتير وكل سنه وانتم صلي طيبين. على النبي. بحبكم قوي قوي. اللي مش مشترك في القناة يشترك. يا جماعه يلا عشان بينا. نشوف كل جديد. يلا بينا يا جماعه نشد الهمه شويه عشان نجيب ال 40 عقبال يا رب ال 35 ولا 40. ما تحرمش منكم، بحبكم قوي قوي قوي. ويلا بينا بقى تشوفوا الباب وهقفل معاكم. عايزه اقول لكم بقى ايه، قولوا لي ايه رايكم بقى في الباب ده. هاني والله عملوه لنا اول امبارح. اللي احنا جاي نبقى فاتحين الباب لان الصاله بتبقى حر نار يا جماعه والله العظيم. فعملوه لنا بقى كده عشان خاطر ايه، نبقى فاتحين الباب بقى وقافلين مطمنين ان النحور ما تطلعش. بس عايزه اقول لكم انه جميل. وبعد ما عملوا دهنوا ويعملوا 2 ترباس وعملوا مفتاح. ويلا بينا حبايب قلبي، ما تحرمش منكم. مع الف سلامه.